يا هلا ومرحبا فيكم. قصتي هذه أخذت ضجة كبيرة في وسائل التواصل الاجتماعي وكذلك في الصحف والمجلات والتلفزة، من كثر ما فيها أحداث غريبة فيها جدل، حتى أن الرأي العام انقسم نصين في تطورات مجرى هذه الأحداث. خلونا ندخل بتفاصيل هذه القصة. في عام 1995 انولدت بنت اسمها أميرة حق رجل وزوجته موجودين في مدينة اسمها القيروان في تونس. للأسف أن هذه الأم أميرة توفت بسبب ما. كان عندها أميرة أختين وأخ واحد أصغر منها. لما توفت الأم، الأب هنا احتار في عمره، يبي يجيب أحد يكون مسؤول عن ترتيب المنزل، يكون مسؤول عن عياله، خصوصا أنه قاعد يشتغل ويعمل وكد ليل ونهار. وفي هذه الأثناء تزوجت الأخت الكبيرة إيمان، وكذلك تزوجت الأخت الوسطية اللي هي كوثر. بقى في البيت اثنين فقط اللي هم أميرة وأخوها الصغير. لما تزوج الأب كالعادة، ومثل ما نسمع في أغلب الأحيان، مرت الأب دائما مشاكل مع عيال زوجها، وهذا طبعا عشان نعطي لكل ذي حق حقه. مو كل مرة أب تكون قاسية وتكون صارمة. في كثير من نسوان الأب عطوفين وحنونين على عيال أزواجهم، حتى إنهم وصلوهم إلى أعلى المراتب. على العموم، أميرة كبرت على القسوة، كبرت على الظلم، وكذلك كانت مسؤولة عن نفسها. من أول ما تزوج أبوها هذه المرأة خلت جميع المسؤولية على أميرة، لدرجة أن أميرة من وهي صغيرة تحملت المسؤولية، وكانت تروح بيت خواتها وهي صغيرة، ما تجاوزت عمرها 13-15 سنة إلا وهي قادرة تشيل أختها، وهي والد مثل ما نسميها إحنا نفاس. خواتها تروح لهم وتهتم فيهم، وأيضا تشيل عيالهم وترتب منازلهم، وغير كذا هي تكون مسؤولية تامة. أميرة إذا كان في أي احتفال عند خواتها تقوم به على أكمل وجه، مثلا الأعياد، احتفال الميلاد وغيرها، هي دائما موجودة. أميرة كبرت وزادوا الخطاب عليها، كون إنها بنت شخصيتها جذابة وإيجابية ودائما مرحة وفرحانة وسعيدة، وغير إنها جميلة وما عليها قصور. لكن في مشكلة هنا، إن أغلب اللي يخطبون أميرة كلهم متهجرين، وإحنا نعرف الوضع هناك في تونس وكذلك البلدان اللي حواليها أغلبهم يهاجرون عشان يدورون الرزق. فهنا لما جاءوا الخطاطيب حق أميرة، هم تونسيين لكنهم مهاجرين للدراسة أو للعمل أو لأي ظرف كان برا، فكانت أميرة على طول ترفضهم، تخاف ما تعرفهم ولا تعرف أهاليهم، فحتى أخواتها دائما يرفضون. لكن في يوم من الأيام جاها نصيبها أميرة. تقدموا لها ناس من القيروان نفسها، وهم يعرفونهم، وذولا الناس اللي تقدموا حق أميرة هم ماخذين بنت خالتها حق أخوها، عارفتنهم بنت خالتها وكذلك هم عارفينهم، فكانت الوضع مش مخيف. فبالتالي أميرة قبلت، لكن للأسف إن هذا الولد أيضا اللي قبلت فيه أميرة اسمه سامي كان يدرس وكان مستقر في ألمانيا، فبالتالي شرط عليها شرط إنها تروح وياه إلى ألمانيا على طول بعد الزواج. فهنا أميرة حالها حال البنات اللي انخطبوا بشكل تقليدي، ماشية على الدراسة، كانت تدرس هي إنجليزي، وكذلك كانت تتجهز لمرحلة العقد والخطبة وغيرها. وفعلا نزل اللي هو سامي وعقد عليها، وكانت في حفلة ضخمة وكبيرة، وكانوا فرحانين وسعيدين. وحتى أميرة بعدها حبته، لأن كانت أول ما تعرفه، بعدها حبته وزادت العلاقة معه، وكذلك كانت في اتصالات بينها وبين سامي. وفي هذه الأثناء أميرة قرب وقت زواجها، فبالتالي قامت من نفسها تدرس اللغة الألمانية عشان تروح وتحصل على الإقامة بشكل أسرع، لأن هناك من شروطهم في ألمانيا أن لازم الشخص هذا يدرس وياخذ اللغة الألمانية. وهنا أميرة
لما أخذت الشهادة اللي هي إتمام اللغة قرب موعد الزواج، فعلا تزوجت من سامي، وبعدها بأسبوع انتقلت له إلى ألمانيا. كانت تحبه وكان أول واحد في حياتها، وكانت علاقتها جدا قوية وكبيرة معاه، خصوصا إن هي ما تشوف فيه إلا الجانب المضيء، الجانب الزين والكويس يعني. المهم بعد ما انتقلت إلى ألمانيا وبالتحديد إلى مقاطعة هامبورغ، صدمت أميرة بالوجه الثاني حق سامي. قام سامي يضغط عليها، يعني يحاول إنه يحد من تحركاتها، بالأخص إن أميرة حالها حال الكثير. تحقيق الأحلام وتحقيق المستقبل يكون بسهولة في الدول الأوروبية، فبالتالي هي قالت أنا راح أكمل الدراسة وراح أخذ البكالوريوس وممكن الماجستير هناك في ألمانيا، وكذلك راح أتوظف وأكون نفسي وأكون يعني مسؤولة، خصوصا أن الوظائف في بلدها ما فيها فرص كثيرة. فلما راحت إلى ألمانيا وهي حاملة معاها جميع هذه الأحلام، انصدمت بالواقع المرير من سامي، إنه حرمها من الدراسة، حرمها من الأصدقاء، وعزلها عن العالم، وكانت جالسة في البيت وحيدة فريدة، تنظف البيت، يجي من الدوام تطبخ للغدا والعشاء وتنام على هذا المنوال. لكن يعني أميرة ما تعودت على هذا الأسلوب، يعني كانت في تونس دائما مبهجة، دائما تحب الحياة، تحب العطاء، تروح وتجي، ما تحب أحد يغلق عليها مثل العصفور المسجون في القفص. حاولت معاه أميرة بشتى الطرق دون فايدة. طبعا أميرة لما تزوجت من سامي تزوجوا عام 2012، لكن بعدها بدأت المشاكل تزداد، ومن ثم فعلا حملت أميرة بسرعة بالطفل وجابت ولد وسمته جبريل. وفي هذه الأثناء انتقلت لها أختها إيمان هناك، وحاولت إنها تنفسها وتشيل عبء التعب من أختها، خصوصا إنهم يحبونها لأنها ما كانت تقصر معاهم. لكن أميرة كل ما مر يوم عن يوم تتذكر الأحلام اللي كانت تحلم فيها، شنو راح تعمل في ألمانيا، شنو راح تسوي، شنو راح تدير. لكن كل ما شافت هذا الزوج اللي هو العائق الوحيد في تحقيق طموحاتها، في تحقيق أمورها وأحلامها المستقبلية، تجيها حالة من الاكتئاب. ومو بس كذا، زوجها كان يعني يبي يتملك فيها لدرجة كبيرة، حتى إنه كان يعني وصل لمرحلة الاضطهاد والتعنيف كل ما بغت شيء أو كل ما طلبت إنها تروح يعني تكمل دراستها أو تسوي شيء في حياتها. لما وصلت أميرة مع هذا سامي إلى حالة من يعني طريق مسدود، لازم هي تتصرف. فطبعا خلاص من التعنيف اللي كان يضربها سامي طلبت الطلاق، وهنا مرت إجراءات الطلاق وفعلا حصلت عليها أميرة، وبعدها فعلا قدرت تحصل أميرة على حضانة ابنها جبريل. وكانت هذه أيام سعيدة جدا في حياة أميرة، كون إنها تبي تعيش مع ابنها لوحدهم. وبعد ما أخذت الحضانة لولدها، أكيد القاضية عطت سامي فرصة إنه يشوف ولده كل ويك إند فقط، والحضانة تكون عندها. وهنا عاشت أميرة في منطقتها، لكن زوجها اللي هو أصبح طليقها هجرها وراح إلى منطقة ثانية تبعد عنها تقريبا 70 إلى 75 كيلو، وظلت أميرة في نفس البيت في منطقتها في ليونبرغ. لكن بين الحين والآخر طبعا يجي هو هذا طليقها ويشوف ولده، وبعض الأحيان من زود كرم أميرة إن تتصل على أبو جبريل وتقول له تعال أخذ ولدك حتى لو قبل الويكند، لأن ما تبي يعني جبريل يكون معزول عن أبوه. فكانت تحب جبريل لدرجة كبيرة، حتى إنها قررت اقتناع خاص إنها لا يمكن تتزوج ولا بأي حال من الأحوال مرة ثانية، عشان ما تترك ولدها وبعدين طليقها يجبرها أنه يستلم ولدها ويكون في حضانته. وبعد الطلاق لما خلاص شافت نفسها أميرة أنها قدام الأمر الواقع، زوج اللي يصرف على البيت بح ما فيه، البيت أصبح مظلم،
هي ما تعرف صديقات، كان عازلينها هو في البيت، فما تعرف مين اللي في الحارة، مين الجيران، ما تعرف الناس اللي هناك. بدأت شوي شوي تواجه المجتمع وتقول أنا قدها، وأنا إن شاء الله بحاول بقدرتي أني أكون مسؤولية تامة مثل ما كنت من قبل على عيال خواتي، كنت أذاكر لهم واهتم في دراستهم، كذلك بقوم بولدي هذا اللي هو أغلى ما أملك. فهنا على طول كملت أوراقها أميرة إلى الجامعات عشان تكمل دراستها، وأيضا يعني قدمت على طلب معونة مالية، لأن يعني هي مطلقة وعندها طفل فيعطونها يصرفون لها اللي هو معونات مالية. وغير كذا قامت شوي شوي أميرة تطلع للحدائق، تطلع للتنزهات هي مع ولدها، كانت هناك تتعرف على جاليات عربية لها نفس العادات والتقاليد، وأيضا مسلمة مثل السوريين والعراقيين والأردنيين، وكذلك الأكراد وغيرهم الكثير حتى من تونس والجزائر والمغرب، هناك كثيرين، وكانت لهم مثل الصديقة، وكانوا على طول على تواصل مع بعض وتروح وتجي معاهم. أميرة ما كانت أبدا مثل ما قلنا تفكر في الزواج لثلاثة أمور: تخاف أن هذا الزوج يظلم ولدها، يقسي عليه، وهي تكون بين الأمر الواقع ما تقدر تخسر الزوج ولا تقدر إنها تدافع عن ولدها، وأيضا خافت إن طليقها يروح ياخذ ولدها منها، وغير هذا الشكل خافت إيه من نفسها تهمل ولدها وبعدها ما ياخذ حقه من ناحية التعليم، من ناحية الدراسة وغيرها. لما تطلقت أميرة طلبت منها أختها إيمان، كون إن هذه إيمان البكر الكبيرة، إنها يعني تجي خلاص إلى تونس. شو تسوي هناك في ألمانيا وحيدة فريدة، خصوصا إن من يجي الليل يعني على الساعة 11-10، تعرفون هناك في ألمانيا بسرعة يسكرون المحلات ويقفلونها والدنيا تصير ظلمة على طول من الساعة 9-10. فقالت لها تعالي تونس، إحنا معاك وبنساعدك وبنربي ولدك مثل ما أنت يعني اهتميتي بعيالنا. فقالت لها أميرة مستحيل، أولا ما أبي ولدي أحرمه من أبوه، هذا أولا. ثانيا أبي يشوفه ويكون على تواصل معاه، يكون قريب منه. ثانيا المستقبل هناك في ألمانيا جدا كبير، لدرجة أن أي أحد يقدر يحقق طموحاته بمجرد أنه ما ياخذ الإقامة هناك ويعني يستقر فيها. وغير كذا قالت لها يا أختي أنا مطلقة، فالعادات والتقاليد العربية خصوصا يعني في تونس على حد كلامها ينظرون للمرأة المطلقة نظرة دونية، ويبدأون يتكلمون كلام رايح جاي. أنا ما أتحمل هذا الكلام عني كمطلقة، الناس ما بيسكتون عني، ليش شلون طلقتي وشنو الأسباب، وعلى هذا المنوال ما يسكتون ويعيشون حياتهم، لا يبدأون في التحقيق والفضول هذا اللي ما له داعي. احترمت إيمان رغبة أختها أميرة، وظلت أميرة عايشة لوحدها مع صديقاتها مع دراستها، وتهتم بشؤون بيتها وتصرف على ولدها، وبين الحين والآخر يشوف طليقها ولدها. ظلت على هذا الحال 5 سنوات، وفي هذه السنوات ال5 كانت يعني تتواصل مع خواتها عبر الماسنجر الفيسبوك. كانت دائما تشتكي من الوحدة ومن الفراغ، خصوصا مثل ما قلنا الساعة 8-9 بالليل خلاص ما تقدر تروح مكان، دائما تصيبها حالة من الاكتئاب، حالة من الشعور بالطفش أو الزهق أو الضيق. فكانت أختها دائما تقول لها تزوجي يا أميرة، شوفي حياتك. وكانت أميرة دائما ترفض، تقول مستحيل أخذ واحد مو على يعني ملتي، هذا أولا. ثانيا وين بلاقي واحد يناسبني ويعني فيه مواصفات إنه ما يظلم ولدي، وغير كذا أخاف من طليقي مثل ما قلنا ياخذ ولدها. لكن بعد 5 سنوات حدث شيء غريب عجيب. أميرة فجأة وبدون مقدمات رسلوا لها دعوة في جروب، هذا الجروب عن مدرسة هي كانت تدرس فيها أميرة في مدينتها القيروان. ففرحت عشان تتعرف على زميلاتها وصديقاتها اللي كانوا وياها في نفس الفصل، ففعلا قبلت الدعوة وبدأت تتعرف على صديقاتها. شوي شوي تذكرت الأيام، تذكرت اللعب والضحك والوناسة معاهم، وذكريات المذاكرة وذكريات إنها تروح بيوتهم وغيرها. فشوي شوي بدأوا هنا يفتحون المجال ويتساءلون بينهم بين بعضهم، شنو صار لك أنتي، وين رحتي، اللي تطلقت واللي تزوجت واللي هاجرت واللي ظلت، يعني
الدنيا ماخذتنهم مثل ما تقولون مثل الريح. جلسوا يتكلمون عن قرار، يعني بما أنهم طالعين كلهم من المدرسة نفسها ومتهجرين، قالوا ليش إحنا يعني ما ندفع تبرعات حق المدرسة هذه، فيها خراب كثير من ناحية الصيانة، التكييف والمراوح كذلك المياه وغيرها. فقالوا خلنا نتعاون ونتبرع حق هذه المدرسة. فرحت أميرة كون إن هذه يعني لها بصمة في ذاكرتها اللي هي مدرستها في القيروان، وبدأوا هنا يستلمون التبرعات، وبين الحين والآخر يطمئنون على بعض. وفي هذه الأثناء جتها دعوة أميرة، ولما شافت هذه الدعوة في الفيسبوك طبعا شافت من رجل اسمه أيمن. قبلت الدعوة، قالت له أنت مين؟ قال لها أنا كنت أدرس في نفس المدرسة، كنت أنا من صفاقس، بس جيت أنا ويا أبوي القيروان لأنه كان عمله هناك ودرست معاكم، بس بعد ما خلص أبوي رجعت إلى ديرتي صفاقس. فقالت له هي أهلا ومرحبا فيك، تبي يعني أي مساعدة أي معاونة؟ قال لها لا والله، بس أنا يعني صراحة حب إني أسألك أسئلة، خايف إنك تنحرجين أو تضايقين منها. قالت له تفضل، شنو الأسئلة؟ قال لها أنت يعني صحيح مطلقة وعايشة في ألمانيا وعندك ولد؟ قالت له إيه ليش؟ قال لها لأن أنا صراحة نفس الوضعية، أنا طالع من تجربة جدا سيئة، أنا أرمل، بنتي ماتت وهي زوجتي كانت ترضعها، عمر بنتي 3 شهور فقط، ومرتي كنت أحبها حب كبير، للأسف إنها تضايقت وتعبت نفسيا بعد وفاة بنتي، وتبعت بنتي وماتت بعدها بأشهر يعني. فقال أنا يعني حملت همين، هم إفراق بنتي وهم إفراق زوجتي. فإيه أميرة تأسفت على وضعه وقعدت تقدم له الدعم النفسي، ومنها قعدت أيضا تفضفض له عن الوحدة والضيق اللي هي فيه. فبدأ هنا أيمن يتعرف عليها أكثر وأكثر، وتبتدي علاقتهم بينها وبين أيمن. أيمن كمل دراسته وأخذ يعني شهادة الجامعة، وتوظف هناك في إحدى الشركات ومستقر في تونس. فقام أيمن قال لها شوفي، أنا تطورت علاقتي معاك وحبيتك وصار بيننا حب، فليش ما يتم هذه العلاقة بالزواج؟ قالت لا ليش لا، بالعكس، بعد ما أنا تعرفت عليك وهذا يعني التعارف يعني حدث 5-6 شهور، ما شفت منك إلا كل خير، وأنت غيرت تفكيري ونمطي أني يعني ما أظل وحيدة، أتزوج رجل ثاني، عشان لابد أي امرأة على كلامها يعني يكون في حياتها رجل يكون سند لها وهي تكون له سند. وفعلا قام وقرر انه يخطبها. طبعا التعارف كان عبر الفيسبوك، صار عام 2019، وبعدها فرحت أميرة أن دخل في حياتها شخص جديد، واتصلت على أختها إيمان وقالت لها أنا يا إيمان جاني واحد في تونس عايش، وقصت لها قصة العلاقة وشلون تعرفت عليه. قالت لها إيمان طيب ما تخافي أنه يأذي ولدك، شلون غريبة بتوافقين عليه لأن ولدك وهو ماخذ كل حياتك. ولدها كان عمره تقريبا 7 إلى 8 سنوات. فقالت لها أميرة لا ماني خايفة، تعرفين ليش؟ لأن هذا الرجل جايني موجوع فقدان بنت المولودة وكذلك زوجته، فمستحيل بيقدم أو بيأذي أو بيسوي شيء ضار بولدي. هنا فرحت إيمان وقالت أخيرا راح تتزوجي ونشوف يعني عيالك وتشوفك مستقرة، ما نحاتي فيك طول هالمدة 5 سنوات اللي كنتي فيها لوحدك. فأكيد وافقت إيمان وفرحت لأختها كون إن أختها بتفتح بيت جديد وبتكون مستقرة وسعيدة في حياتها. وكذلك أميرة راحت وكلمت أيمن بموافقة أهلها بالزواج من هذا الرجل. وفي هذه الأثناء جاء فعلا أيمن واتصل على إيمان وتقدم حق أميرة عبر التليفون، وبعدها أخذوا موعد وجاب أهله يعني مثل العادات الرسمية. جو أهله فعلا ودخلوا بيت إيمان، فعلا خطبوا أميرة لولدهم أيمن. تمت الموافقة على أكمل وجه وبدأوا هنا إجراءات الخطوبة. وأميرة كلمت على طول أيمن وقالت له أعمل مثل ما أنا عملت بسرعة، تحلك ملف في أي يعني معهد ادرس اللغة الألمانية عشان بسرعة يعطوك الأوراق والإقامة. قال لها أكيد راح أدرس، أكيد راح أخذ الشهادة. وأيضا قال لها على فكرة الشركة هذه اللي أنا أشتغل فيها لها فرع في ألمانيا، فأكيد راح يوافقون إنهم ينقلوني إلى هذه الشركة اللي فرعها في ألمانيا. فرحت هنا أميرة، كان كل شيء يمشي معاها
مثل السامباتيك، يعني ماشي تمام التمام، وفرحانة وسعيدة أميرة بوضعها وحياتها هذه الجميلة. نزلت أميرة من ألمانيا إلى بلدها في القيروان، وبعدها زارت اللي هو أيمن وأهله. كانت هذه اللحظات جدا سعيدة، أهل أيمن تقبلوها وفرحوا فيها، كون إن شخصيتها هي حبابة، وأيضا حبوا ولدها وتقبلوه جبريل، وكانت حياتهم ماشية عال العال. بعدها راحت هنا أميرة إلى ألمانيا، كون إنهم ما يعطوها ل21 يوم من قبل المحكمة هناك في ألمانيا عشان الوصاية حق الحضانة، يخافون إنها يعني تروح وتهرب، ما يشوف الأب الطليق ولده. فرجعت هناك مرة ثانية أميرة إلى ألمانيا، وكانت تنتظر يخلص اللي هو خطيبها أيمن بفارغ الصبر دراسته وتعليمه اللغة الألمانية عشان يرجع لها هناك ويعيشون حياة في ثبات ونبات. وظلت تنتظره، وفعلا بعد ما خلص كان الوضع في ذاك الفترة يعني وضع كورونا، كون إنها تعرفت عليه أصلا عام 2019. وبعدها فعلا لما خلص الدراسة اللي هو أيمن راح، لكن ما راح إلى ألمانيا، راح إلى فرنسا. يقول إن عنده عمل هناك بالبداية يخلصه، ومن ثم فعلا راح إلى ألمانيا، وهناك سووا أو عملوا جوازهم بشكل رسمي في إحدى المساجد عند الشيخ هناك موجود، وتم الزواج وانتقل الحياة معاها والعيش في بيتها. وفي هذه الأثناء كانت أميرة جدا سعيدة وفرحانة، كون إنها متزوجة من رجل يحبها وهي تحبه، ما أخذته على الطريقة التقليدية أو الخطبة الأولية اللي كانت مع سامي. وأميرة تزوجت من أيمن في شهر أكتوبر عام 2020. وفي هذه الأثناء كانت على طول تتواصل مع خواتها وتقول لهم إنها سعيدة، لكن في شيء مضيق على أميرة، اللي هو تواصل دائما الشرطة ومساءلاتهم عن الأوراق الإقامة حق زوجها أيمن. وكانت دائما تقول له يلا يا أيمن خلص بسرعة جميع إجراءاتك وإثباتاتك عشان بسرعة تاخذ اللي هو الإقامة. وأيضا أكملت فرحتها أميرة لما حملت بالجنين اللي في بطنها، اللي عرفت بعدين إنها بتجيب بنت، وعلى طول سمتها، قالت اسمها فيها سمتها جنة. وهنا أختها كلمتها إيمان، قالت لها يا أختي ليش يعني تبين اسم جنة؟ إيش معنى يعني هذا الاسم يعني قوي وكبير، كأنه يدلنا على شيء كبير وقوي من الأسماء اللي في الآخرة، جنة يعني جنة الله. فقالت لها هي أميرة أنا حابة الاسم عشان تكون هذه البنت جنة أميرة، يعني جنتي في هذه الدنيا. فهنا أختها خلاص سكتت على هذا الوضع، قالت لها بكيفك، حاولت إنها تقنعها تغير الاسم دون فايدة. أميرة في يوم من الأيام تواصلت مع أختها، وكانوا يضحكون ويسالفون يعني عادي ما في شيء. وفجأة سمعت زوجها يتكلم عن طريقة القتل والدم، اللي هو أيمن كان يعمل في ليبيا واشتغل هناك مدة 4 سنوات، وكان يعني يشوف العمليات الإرهابية والضرب والتقتيل والتنكيل وغيرها هناك. فكانت هي تقول له لا تذكر لي هذه المواقف، يعني تخوفني تفزعني وأنا حامل. سامي كان فعلا يطلع من البيت ويروح الدوام من الصباح الباكر ويجي في المساء، وكانت هي طوال هالوقت اللي هو برا البيت كل يوم كانت تشتغل وتعمل في البيت، تنظفه وترتب الأمور وتخلي عال العال عشان ما يجي ويشوف شيء ناقص في البيت أو شيء يعني مهمل. كانت تحب زوجها وترعاه. وكان أيمن طوال هالفترة يجي وهو تعبان ومنهك من العمل ويشوف الأكل الطيب ويشوف الترتيب والنظافة، وحتى هذا الحب اللي بينهم والراحة واضحة تماما، خصوصا إذا عبرت عن هذا الشيء لخواتها إيمان وكوثر عن مدى سعادتها، ويقولون إن أخيرا الحمد لله الله عوضها بهذا الرجل أيمن اللي قايم بمصاريفها وقايم بشؤونه المالية والمعنوية. استمر زواج أميرة مع أيمن 8 شهور تقريبا، وكبر بطن أميرة واستعدت للإنجاب، خصوصا إنه ما بقى شيء، وجهزت الملابس. لو تشوفون الملابس الكثيرة راح أحط جميع روابط الفيديوهات كلها اللي راح تتكلم عن قصة أميرة، كذلك كلام أخت إيمان عن علاقتها بأميرة. أيضا بحط لكم رابط
أميرة وهي تصور الملابس اللي شرتها في الفيديو، رسلتها لأختها إنها فرحانة أخيرا راح تجيها بعد طول انتظار 8 شهور هذه البنت الجميلة، وكانت جدا سعيدة وزوجها أيمن كان جدا فرحان وسعيد. وفي هذه الأثناء عطت أختها موعد إن راح تطلع أوراق الإقامة حق زوجها يوم 15 أكتوبر، فكانت أختها تنتظر هذا اليوم عشان يتأكدون من أوراق الرسمية، لأن يخافون تصير له مشكلة هناك. وفي اليوم الموعود يوم 15 أكتوبر على طول إيمان من الصباح اتصلت بأميرة تسألها إذا طلعت اللي هي أوراق الإقامة حق زوجها أيمن ولا لا، لكن للأسف أن أميرة ما كانت ترد على الماسنجر ولا على الواتساب ولا على اتصال أختها إيمان. قامت إيمان اتصلت بأختها كوثر وقالت لها شوفي أميرة وينها، لأن أميرة ما ترد علي. قامت كوثر واتصلت على أميرة دون فايدة، ما في أي رد. بعدها قامت كوثر واتصلت على أعز صديقة من صديقات أميرة وقالت لها وين أميرة أختي؟ قالت لها أميرة ما أدري قد تكون والد الآن. فما وصل لهم الخبر إيمان وأختها كوثر إلا قرابة المغرب إن أختهم أميرة توفت في هذا اليوم. شلون وليش؟ وهي توها قبل يومين مصورة ملابس تجهيزات يعني ولادتها، وهي كانت على أتم الصحة والعافية. شنو السبب؟ فقالوا لهم أكيد إنها يعني توفت وهي تولد في غرفتها. للأسف إنها توفت أميرة في البيت وهي تولد هذه البنت لوحدها، وكان أيمن مو موجود معاها. إيمان فتحت بيتها للعزاء، وكانوا يجون الناس يقدمون العزاء حق إيمان في وفاة أختها. وكانت على طول إيمان بعد ما يطلعون الناس كانت تتذكر أختها وتصيح عليها وتبكي وتحزن، لكن ما قدرت أبدا إنها تجيب جثمانها. عطوها خبر إن بعد أسبوع تقريبا راح تجي جثمان أميرة. لكن بعد يومين إيمان كانت مع النساء في الصالة يقدمون لها العزاء، سمعت وحدة تقول شلون إيش صار على البصمات والسكين، يقولون شافوه. استغربت إيمان والتفتت قالت أي بصمات وأي سكين؟ خافوا هنا الناس وسكتوا، لأنهم كانوا موصيين إنهم ما يتكلمون قدامها، لأن علاقتها بأختها جدا قوية اللي هي أميرة. فقالت لهم شنو السالفة؟ قولوا لي قبل أنا ما أطيح الحين تجيني جلطة أو سكتة قلبية. خافوا هنا وهربوا الناس ما تكلموا يمها أبدا. بعدها على طول قامت اتصلت بصديقات أميرة وعرفت للأسف القصة بالتفصيل. لا هي ميتة عن طريق ولادة ولا شيء. هذه المرأة موتها الوحدة سبب أزمة هناك في ألمانيا، وخلى الناس كلها قلقانة وخايفة، وسبب رعب في المنطقة اللي هي فيها اللي هي ليونبرغ الصغيرة. طلعت أشياء كثيرة كانت قيد الكتمان وكانت مواضحة، قامت تطفح وتطلع كل الأسرار اللي كانت أميرة كاتمتنها عن خواتها عشان ما يكتشفون الآلام والجروح والخداع والكذب اللي هي اكتشفته بعدين. في يوم 15 أكتوبر عام 2021 بالضبط، بعد سنة واحدة من زواجها من أيمن هذا، كان لها موعد إنها تقابل صديقة من صديقاتها في منطقة ثانية تبعد عنها يمكن ساعة أو ساعتين. هذه صديقتها سورية اسمها إيناس. في هذا اليوم كانت إيناس تتجهز عشان بتجيها صديقتها اللي هي أميرة، لكن المفاجأة الصادمة أن اتصل عليها زوج أميرة أيمن. قال لها إيناس أنا أدري أن زوجتي راح تجيك اليوم، هل جاتك؟ قالت لا إيناس لا ما جات. ليش؟ قال لها أيمن لأن زوجتي أتصل عليها ما ترد، أنا الآن طالع ولما اتصلت أحاول أبي أكلمها قلت يمكن إنها جاتك. قالت لا ما جاتني. قال لها أكيد في غلط في الموضوع، أنا راح أروح البيت وأكلمها. لما سكرت إيناس يعني رجعت بترتاح شوي، إلا بعد نص ساعة اتصل عليها أيمن وهو مفزوع وخايف ويقول لها كلمتين فقط أميرة دم أميرة دم، وخايف ومرعوب، وسكر الخط بوجهها. فهنا عرفت إيناس إن أكيد أميرة قاعدة تولد في البيت لوحدها وكله دم، فخافت هنا وحملت حقائبها عشان تروح إلى ليونبرغ حق أميرة. على طول أقرب فرصة تركت عيالها عند زوجها وأخذت
مترو من منطقتها إلى ليونبورغ اللي هي موجودة فيها أميرة. في هذه الأثناء تذكرت أنها ما تعرف عنوان أميرة، فاتصلت على زوج إيمان وسألته إذا يعرف عنوان اللي هو أميرة. عطاها العنوان. كانت جدا مشتطة وخايفة أن أميرة قاعدة تولد هناك في البيت لوحدها. أول ما وصلت إيناس للعنوان المدون عندها عنوان أميرة، راحت شافت شيء غريب. شافت الإسعاف، الشرطة، الجيران طالعين من بيوتهم ومستغربين، ولما يعني تبي تفهم شنو صاير، شنو حاصل في هذا المكان وفي هذا التوقيت، وشنو الدم اللي عند أميرة أكيد بتولد. إلا بعدها سألت الجيران، قالوا لها إحنا ما ندري عن شيء، زوجها قام يطق علينا الباب مثل المجنون، يقول لنا إن زوجته شافها مقتولة على سريرها وإن طليقها هو اللي قام وقتل زوجته. على طول إيناس راحت وخافت تخبر أهل أميرة، بعدين يتشاغبون عليها ويجيهم أمراض. قالت لا، يسمعون من الشرطة أفضل. لكن الشرطة هناك الألمانية ما أدري ليش ما يعملون مثل باقي الدول، إنهم يتصلون على أهلها يخبرونهم. الشرطة الألمانية طلعوا هنا تقرير طبي من المشرحة إن هذه أميرة توفت بواسطة الخنق، ومن بعدها توفت عن طريق تقريبا 17 إلى 18 طعنة على صدرها وعلى أنحاء متفرقة من جسدها، وأداة السكين موجودة في بيتها. تأكدوا أيضا أن حتى الجنين اللي في بطنها كان ميت. فعطوا يعني تقريبا الساعة 8 7:30 أميرة فارقت الحياة يوم 15 أكتوبر عام 2021. أول ما جابوا زوجها كان زوجها جدا منهار وحزين وكان يبكي، وما هو قادر يتحمل فراق زوجته الأولى ومن بعدها فراق زوجته الثانية. فقالوا له تشك في مين؟ قال أشك في زوجها طليقها الأولي، كان دائما يضطهدها ويخوفها إنه بياخذ ولدها منها، وكانت مو عاجبته حياتي معاها، يعني كان شديد الغيرة. فعلى طول هنا الشرطة راحوا يعني يدورون على الملفات حق هذا سامي زوجها الأولي، شافوا إنه فعلا كان في تعنيف واضطهاد من قبل زوجها، حتى إنها لما تطلقت من سامي هربت إلى الحماية هناك دار المعنفات عشان تقعد فيه بعيدة عن زوجها هذا سامي. وعرفوا أيضا إنها كانت خايفة وكانت مضطهدة من سامي طليقها الأولي، فراحوا له إلى المنطقة اللي هو فيها وجابوه يحققون معاه. في البداية سألوه يا سامي تبي محامي يدافع عنك؟ قال لهم لا، أنا ما أبي أي أحد يدافع عني، كون إني أنا ما عملت حاجة ومتأكد إني أنا لا ضريتها ولا ضريت يعني جنينها. فبعد ما حققوا وياه مو راضي أبدا يعترف، قاعد ينكر طوال الوقت. فقامت هنا الشرطة راحوا إلى البيت نفسه. أول شيء قعدوا يبحثون عن بصمات، عن وجود أي حمض نووي حق أميرة في بيتها، أبدا ما في ولا 1%. بعدها راحوا حق كاميرات المراقبة، شافوا إن كاميرات المراقبة تثبت وجوده خلال الليل وما طلع من هذا البيت اللي هو بيته إلا الذهاب إلى العمل. وفي شهود أيضا هناك في العمل شهدوا أن سامي كان موجود معاهم ولا راح مكان يعني أثناء الدوام، يعني استأذن وطلع ولا جاء، أبدا كان موجود طوال دوامه هناك. الحين قعدوا يفكرون الشرطة، شافوا أيضا في إثبات ثاني، طليق أميرة سامي كان يسكن في منطقة تبعد 75 كيلو متر تقريبا من ليونبورغ، المنطقة اللي ساكنة فيها أميرة. يعني ما مدى بسرعة البرق راح وسوى جريمته ورجع مرة ثانية، صعبة، وخصوصا انهم يعني بسرعة اكتشفوا هذه الحادثة، يعني ما ظلت ساعة او ساعة ونص من بعد موت أميرة. ما شافوا عليه اي شيء ولا اثبات ولا دليل اللي هو سامي. وفي هذه الاثناء اطلقوا سراح سامي، وظلوا هنا الاهل ترقبون مين هذا اللي له الوحشية انه يسوي هذا الفعل ضد امرأة حامل ويعني
يعني ما عندها سلاح، نايمة على فراشها قريرة العين. ولما راحوا للبيت أو السكن هذا اللي ساكنة فيه أميرة، شافوا أن نظارتها كانت موجودة على اللي هو الكبدينة القريبة من سريرها، شافوا الشبشب اللي تلبسه موجود أيضا، يعني نايمة المرأة ما طلعت من المكان، وشافوا يعني كل شيء موضب وما في آثار سرقة ولا آثار اعتداء، لا خلع باب ولا كسر نافذة ولا يعني أبدا عنف في دخول هذا المنزل. فعرفوا بشكل ما الشرطة الألمانية إن اللي دخل في بيت أميرة ذاك اليوم في الصباح أكيد إنه كان يعرف أميرة، والدليل إنه فتح الباب من المفتاح ودخل بشكل طبيعي واعتيادي، وأكيد إنه كان يعرف أميرة لأنه كان في ذاك الوقت متوجه وهو تمام التمام إلى غرفة نومها. قاموا هنا الشرطة الألمانية يفرون ويدورون ويصولون ويجولون على زوجها الوحيد، لأنه كان هو في ذاك الوقت صاحي يوم مقتل زوجته. وأيضا لما قعدوا يبحثون في سجلاته شافوا إن أوراقه مو مكتملة، يعني رايح إلى ألمانيا بطريقة غير مشروعة. هذا ثانيا. ثالثا وهو كان يقول للأميرة أنه يشتغل ويطلع من الصباح إلى يعني المساء، وحاولوا عن طريق الشهود عن طريق أي عمل يعمله، كون أن ليونبرغ أصلا مدينة صغيرة فأي واحد بيعمل فيها أكيد بيعرفونه، أكيد له وثائق وسجلات في يعني البيانات عندهم. ما شافوا أي أثر يعني نهائيا، وبالتأكيد و100% أن أيمن ما كان يعمل في ذاك الوقت. من راح إلى ألمانيا مع أميرة كان يعيش فقط على المعونات اللي كانت تاخذها أميرة. أختصرها لكم، كان كاذب على زوجته أميرة إنه يروح من الصباح يطلع ويجي في المساء على أساس إنه رايح وجاي من الدوام، لكن في الحقيقة هو لا، يروح يجول في الشوارع والمنتزهات وعلى البحر الشواطئ، وبعدها يجي تعبان ومنهك لأنه ما يظل مكان ما يروحه. قاموا هنا الشهود يتوالوا بالكلام والأحداث اللي كانت تصير والخلافات بين أميرة وبين زوجها أيمن اللي ما كانت تقولها حق خواتها. كانوا يقولون إنه دائما شديد الغيرة، دائما يمنعها من صديقاتها، ما يخليها تطلع، يعني تيتي تيتي مثل ما رحتي جيتي، نفس الزوج الأولي قاعد يسويه الزوج الثاني. سبحان الله، كأنهم يعني متفقين. وغير هذا الشكل كان دائما يروح حق صديقاتها ويطلبهم يتسلف منهم فلوس عشان بعدين يرجعهم، وكان ياخذ منهم فلوس يجي حق زوجته يمثل عليها ان هذه الفلوس من الدوام. وكانت هي تشوفه انه يعني بعض الأحيان يبي فلوس ما عنده، فكان يعني ينكسر قلبها عليه، تحط مبلغ مالي على الطاولة أو في الصالة عشان هو يعني يشوف الفلوس وياخذها، إنه هو ما يرضى ياخذ منها. توصلت الشرطة إن في هذا اليوم يوم 15 أكتوبر وهو نفس اليوم اللي كان لابد يتحصل عليه أوراق الإقامة حقته، يعني نتيجته هل يقدر ياخذهم ولا لا. في هذا اليوم ما قدر إنه ياخذهم، لكن للأسف إنها توفت زوجته. شنو هذه المصادفة العجيبة؟ وأيضا غير هذا الشكل كانوا الجيران دائما يتكلمون إن كانت هي تخاف منه. واحدة من الجيران قالت إن في يوم من الأيام شافت أميرة تنشر الملابس برا، وكانت ملابسة يعني ملاية أو حجاب على راسها، فقالت لها دخلي داخل انشري هالملابس في الصالة عشان يعني انتي ملابسة حجاب. قالت لها لا ما أقدر، بعدين يجي يشوف الملابس مبعثرة في الصالة ويزعل أو يتضايق مني. كانت تخاف من زعله وكانت تهتم فيه. قعدوا هنا ينبشون الشرطة الألمانية في الأدلة والإثباتات، شافوا أدلة دامغة تدين اللي هو أيمن. لما قبضت عليه الشرطة وجابته للتحقيق أيمن كتحقيق مبدئي، شافت أن أحد أياديه مجروحة بسكين، فلما سألوه عن سبب هذا الجرح في يده قال لهم أنا حاولت أنعش زوجتي انعاش يعني قلبي ما قدرت، وحاولت أطلع السكين وشرخت أو جرحت اللي هو يدي. زين، قعدوا بعدها شافوا أن فيه بصمات دموية حول سيارته وكذلك في المناطق القريبة من جسد أو جثة زوجته أميرة. فهنا على طول خلوه رهن التحقيق، ما رضوا يطلقون صراحة بكفالة يعني، وظلوا هنا يشوفون الأدلة والشهود يطلعون أول بأول.
شافوا بقع دم مختلطة من زوجته أميرة، وكذلك منه في نفس اليوم كانت موجودة حوالي السيارة مقبض الباب وغيره، وأيضا شافوا أداة السكين كانت موجودة قدامها. قعدوا يسألونه وين كنت أثناء الحادثة هذه؟ أنت طلعت؟ قال إيه أنا طلعت للتنزه. يعني أنت عارف أنك ما كنت تشتغل، ليش تكذب عليها طوال هذه الشهور أنك كنت تعمل؟ فقال لهم كنت طالع للتنزه، يعني مشي على الأقدام، وبعدها رجعت للبيت. لما شافوا الأبراج المراقبة للجوال حقه تأكدوا أن ما كان طالع أبدا في هذا اليوم من البيت، كانت أبراج المراقبة للجوال موجودة في البيت نفسه يوم الحادثة، وكانت بالعكس تماما أبراج جوال سامي طليقها. لما قعدوا يراقبونه ما شافوا أبدا طلع من منطقته أصلا وراح ليونبرغ نهائيا. فهنا هذه أدلة دامغة وأكيدة ولا لا؟ أكيد أدلة دامغة ضده. يلا اعترف، يلا تكلم، دون فايدة. ما هو راضي، يقول أنا ما سويت لها حاجة، هذه زوجتي، شلون بأذيها وبأذي جنيني؟ وطوال هالمدة قاعد هو أيمن يشتكي ويقول لهم من طليقها هو اللي قام بهذا الفعل. لكن بعد هذا كله وأثناء المحاكمة استند هنا القاضي على الأدلة الدامغة اللي موجودة عنده، من ضمنها البصمات والحمض النووي وغير هذا كله. أظافر أميرة كان موجود فيها أحماض نووية، هذه الأحماض ما تعود إلا لشخص واحد اللي هو زوجها أيمن. شنو جيب هذه الأحماض اللي تخصك أنت تحت ظفر اللي هي أميرة؟ فالمحامي قاعد يقول لهم ممكن أن أيمن طلع فعلا راح للتنزه وخلى الجوال الوحدة في البيت نساه، لكن انزين والبصمات؟ قال لهم لأنه رجع بعدين يعني يحاول ينعشها، فهنا اختلط الدم بالبصمات حقه. وقال أيضا أيمن ليش أنا بقتلها؟ شنو الدافع؟ ما كان بيني وبينها أي مشاكل ولا سوء تفاهم لأي سبب كان. طبعا الحكومة هناك الألمانية لازم تتأكد أخذت البصمة الوراثية أو DNA للجنين اللي في بطن أمه اللي هي جنة، هل موافقة ومتطابقة مع أبوها أيمن؟ طلع فعلا هذا أبو البنت جنة. فبدأت هنا محاكمته، ومع إصرار المحامي أن موكله بريء، لكن الأدلة دامغة والإثباتات واضحة، وبعدها حكموا عليه في شهر 4 عام 2022 بالسجن المؤبد أيمن. أهله قاموا يطلعون ويطالبون بالتخفيف على ولدهم كون إن أيمن مصاب بأمراض نفسية، لكن ما ثبت هذا الشيء عند المحكمة، لأن أكيد ما راح يعني يتحاكم إلا مسوين له جميع الإجراءات اللي تثبت صحته النفسية والعقلية. بعض الناس انقسم نصين، يقولون إن لا هذا كله من تدبير زوجها، وبعضهم يقولون شلون من تدبير زوجها والأدلة كلها الإثباتات دامغة وأكيدية ومصيرية أن زوجها أيمن هو اللي قام بهذا الفعل. وإلى الآن تبقى يعني مقتل هذه أميرة بشكل غامض جدا. طبعا هي توفت وعمرها تقريبا 27، أما زوجها كان أيمن عمره 38 سنة. للأسف أن كانت أميرة ضحية لرجلين، الزوج الأول سامي والزوج الثاني أيمن. أما بالنسبة لجبريل سلمت الشرطة لأبوه الزوج الأولي اللي هو سامي. لكن في شيء غريب، تعرفون أن هذا الولد جبريل كان يحب أيمن حب كبير وما يسميه إلا أبوي، حتى أن لما قبضوا عليه الشرطة كان يقول أبي أبوي، أبي أبوي أيمن، وين أبوي، وين راح؟ شيء غريب فعلا. الحين السؤال الأصعب، شنو اللي خلى أيمن يقوم ويقتل زوجته قبل ولادتها بفترة بسيطة؟ الجواب إنه كان يبي ياخذ منها
الجنسية الألمانية، وبعدها يروح ويتزوج ويشوف حياته قد إنه ماخذنها طعم أو مصلحة. المهم بعد 10 أيام من وفاتها وتشريحها وطلعوا التقرير الطبي عنها اللي هي أميرة، ودوها بصندوق جثمانها إلى تونس وعملوا مراسيم الجنازة. وكانوا خواتها جدا منهارين ويبكون على هذه البنت اللي كانت مفعمة في الحياة، تحب تعيش، ما كانت تأذي أحد. للأسف في يوم وليلة راحت وبدون أي إنذار. هذه نهاية قصتنا لليوم. انتظر تعليقاتكم على الفيديو، لا تنسون تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق على الفيديو.